At-Tawbah ayat nomor 8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم كاذبون إن المنافقين لكاذبون وعد الله الذين يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم كاذبون إن المنافقين هم الفاسقون إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعد الله المؤمنين والمؤمنات نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم كاذبون إن المنافقين هم الفاسقون إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها ولهم عذاب مقيم كالذين من قبلهم كانوا سورة النحل آية نمبر 18 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها سورة النحل آية نمبر 18 para nomor 12 وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون